لو الحكايه فيها ان فيتو بس فكري مش عارف اعمله ولا كشك ولا معاش. انا معاش 700 جنيه. طب ايمن بيه لو سمحت لي اسمه ايه؟ اسمه ايه وبياناته؟ كم تعيس؟ كم تعيس؟ اسلام سعيد عبد الحميد. هو ده ابنك؟ اه. انت مش عارفه اسم ابنك؟ اسلام سعيد عبد الحميد. امال انت قلت ايه دلوقتي؟ قول اسلام سعيد عبد الحميد. طيب اكتبوا اذا كان له حاجه عايز ايه؟ عايز معاش. معاش معاش. طب خلاص شوف ظروفه ايه و طب خد بس بياناتهم بعد اذنك وشوف اذا كان لهم فعلا حق بتاعك. يلا السلام عليكم. ماشي يا فندم. تعالى.